عندك تساؤل شنو هو l'OFPPT وايضا شنو هو CNC؟ فهاد الفيديو ليك. L'OFPPT هو l'Office de la formation professionnelle pour la promotion de travail. CMC, Cité des métiers et compétences. هاد جوج معاهد كيكونوا الشباب لسوق الشغل، فرا المدة ديالو كتراوح بين عامين ولا عامين ونص ولا 10 mois. ايضا كاين واحد التساؤل، شنو هو الفرق بين CMC و l'OFPPT؟ فبالنسبة لل CMC فهو ايضا تابع للمكتب تاع التكوين المهني. الفرق اللي كاين ان ال CMC فيه شعب جديدة متعلقة بالصحة والذكاء الاصطناعي، وايضا فيه الشعب ديال التكوين المهني، ومجهز باجهزة و matériel لكل شعبة، وفيه الداخلية الناس اللي بعيدة، وأيضا مرافق ترفيهية كالملاعب، وأيضا فيه المطعم. أما بالنسبة ل l'OFPPT فراه كل مركز والشعب المتوفرة فيه، فراه ميمكنلكش تلقى المركز ديال l'OFPPT فيه كاع الشعب، كيكون فيه فقط البعض. ايضا فراه في اخر سنة كتشدو نفس الدبلوم اللي كتعطيه l'OFPPT وايضا CMC، نفس الدبلوم، حيتاش بزاف ديال التساؤل كيكون بين les stagiaires ان الدبلوم ديال CMC حسن من ديال l'OFPPT. فراه كتشدو نفس الدبلوم، كيبقى الاختلاف ان CMC فيها كاع الشعب والشعب جديدة وكتبقى مجهزة بال matériel. ومع السلامه.